अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपकी खिदमत में क़सीदा-ए हुस्ना पेश करने जा रहा हूँ। ये क़सीदा हमारे पाकिस्तान के एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग आलिम दीन मौलाना मोहम्मद मूसा रूहानी बाज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का लिखा हुआ है और इसके बेशुमार फ़वाइद हज़रत ने ज़िक्र फरमाए हैं कि हर किस्म की बीमारी से शिफायाबी, मुक़द्दिमात में फ़तह, दुश्मनों के शर से हिफाजत, मुलाजिमत की अंदर तरक्की, तिजारत में हर किस्म की रुकावट की दूरी, मियाँ बीवी में मोहब्बत और खैर आफ़ियत के साथ सफ़र से वापसी और क़ुव्वत हाफ़िज़ा, आमाले खैर की तौफ़ीक़, दिलों की तस्ख़ीर और रिज़्क़ की अंदर फ़राखी, बे औलादों के लिए औलाद का उसूल और जिन्नात और जादू के जो असरात हैं उसकी दूरी, गुमशुदा चीज़ों का मिल जाना और घर से भागे हुए शख्स का वापस आना। इसी तरीके से इम्तिहानात के अंदर कामयाबी और वसाविस का दूर होना और खौफ और बेइत्मीनानी का दूर होना और बार बार इस्तिहज़ार क़ल्ब से पढ़ने की वजह से प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का दिल के अंदर बढ़ना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में ज़ियारत होना। तो बहुत सारे इस कसीदा के पढ़ने के फ़वाइद जो हैं वो हज़रत ने नक़ल फरमाए हैं। तो ये कसीदा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। इसको सिमात फरमाएँ और दूसरों के साथ भी इसको आगे फिर शेयर करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा अदद मा तुहिब्बु व तर्ज़ा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमिदुल्लाह रब्बल आलमीन अलन नामाए हम्दल मुखलिसीन उसल्ली बाद हम्दिल्लाहि ततरा अलल हादी नबिय्यिल मुरसलीन। फ़या रब्बि हमिनी मिन शर्रि नफ्सी व शैतानि व मन कानू हुना व मिन मरदिन व आफ़ातिन व ग़म्मिन व मिन फ़ितनिन दहत जिस्मन व दीना बिजाहिल मुस्तफ़ल अस्ना मक़ामन हबीबी रहमतिल लिल आलमीन मुहम्मदिन नक़ीयिल क़ल्बि हय्यन व मैतन फ़हुव अज़का त्ताहिरीन हुवल मुद्दस्सिरुल मज़किय्यु ख़ुल्क़न हुवल मुज़म्मिलुल मुक़री सिनीन रफ़ीक़ुम मिन्नतुल्लाहि हरीसुन अलैकुम अय्युहल मुस्तस्लिमून फ़सीहुन दहतमुन वरिउन अफ़ीफ़ुन व सय्यिदु वुल्दि आदम अजमईन
جواد صاحب الدرجات بر دليل الطالبين الحائرين عطوف سيد الثقلين راج ورحب الكف للمسترفدين نبي الراحة الدوم فطوبى لمن لبوا وتعبوا مصلحين مقيل مغنم عبد صبور وإن الله عند الصابرين جليل جهزم ذو السيف ندب ضياء دامغ المستكلبين وقاف مكتف قطب همام ومكفي ولي الصالحين مهيمننا ومصلحنا شفيق مقيم السنة الغراء فينا وخاتم أنبياء الله ترا وخاتمهم فتب المنكرون فلا يرجو النبوة بعد هذا سوى من كان دجالا لينا فلعنة ربنا أعداد رمل على الأتباع والمتنبئين كفيل صاحب علين ليس وصاحب منبر وعلي يلينا وممنوح وموعظة أبو القاسم العالي أبو للمؤمنين رشيد صاحب الآيات يهدي من استهدوا فرادا أو سبينا وآمرنا وناهينا وقاض طبيب لحظه يشفي الحزينا قسيم مؤمن منج وسيم جسيم فاق كل الفائقين خليل الله محمود شهاب شكور شاكر للمحسنين خبير حامل لواء حمد وحماد حميد العارفين وحمد أحمد المختص حمدا فإن الحمد كان له قرينا سمي سين نبأ ومرء عظيم اسمة المستعصمين وأنور بارئ فهم بديع ومرحمة إمام العاملين ودان خير زلف رجيح وأواه وبدء المخبتين كليم الله إكليل مبر وفيتنا إذا نحن ابتلينا وذو شرف وذو مجد كريم وأذن الخير خير السامين وذو تاج وذو خلق عظيم ويروى كان قرآنا مبينا وصادقنا ومصدوق وصدق وأصدقنا مصدق صادقين وإن الله أرسله سراجا ومصباحا هدى نورا مكينا ومفتاحا لجنات إماما ومأمونا ومدعوا أمينا وجدا خيرة الله مذيئا ورضوانا له علما متينا هو المدني مستغن مبيح مدينة علم رب العالمين ومبتهل ومثبت كل أمر على مأواه خير المثبتين حجازي مزيل كل شرك بدا في الناس أحقابا مئينا شريف هاشمي يسربي وقرشي إذا ما ينسبنا
صراط الله قائد كل خلق ولم نر مثله في القائدين وفاضل كل خلق الله شاف بطب الخالق المرض الدفينا وحيد ناصب الأحكام مجد وناشرها وكان بذا قمينا وواضع إسرها عنا فشكرا وواعدنا وسيدنا يقينا وعاملها وصادعها امتثالا وكان لأمر خالقه ضمينا وشارعها وصاحب شرعه ما أتم شريعة وأتم دينا سميع ناطق بالحق حق وكان الحق فطرته وتينا حنيف عاقب ياسين أمن نجيب ذو جدود منجبينا نجي الله موصول شهير هدية ربه للمهتدين حكيم حاكم داع ومحي قلوبا رانها ذنب ريونا ومشهور مسارع كل قرن وأوتي مثل قوة 40 وسلم للذين أتوه سلما وحرب للذين يحاربون وسيف الله سل على عدو إذا دارت رحى حرب طحونا ومتلو عليه الوحي تال وصول واصل ما يقطعنا وعز العرب مقتصد بليغ ويقلى الله قوما مسرفين وجبار على الكفار بشرى لقوم مسلمين ومخلصين علي كامل قمر منير وقيمنا ونحن به هدينا أجير ناصح مستغفر من غفور للعصاة النادمين مقف ضارع بشر يقينا ونس بذا فتب الجاهدون شفوق نابذ عدل حنان وتذكرة لمن يتذكرون أسد الناس أوفاهم ذماما وأنفسهم إمام العاملين أشدهم وواف المعي وأمجدهم وأوسط ماجدين وأتقاهم وأحشاهم لرب وأعلمهم بما هم يجهلون وأجودهم وأحسنهم نجيد وأرجح كلهم عقلا رزينا وأشجعهم وأصدقهم حديثا وأرحمهم وأول مسلمين ومسعود ومختار منيب فواتح نور علم العالمين نبي للملاحم ذو السرايا وقتال قتول الشاتمين ملقن آية قرآن كريم وذكر الله خير العالمين وغالب كل ذي جيش عظيم بنصر الله خير الناصرين وصاحب كوثر الباري فيسقي كراما منه نعم المستقون وصاحب حوزه المورود نرجو له كأسا دهاقا واردين رؤوف سيد الكونين هاد ومهدي وسابق سابقين
وتنزيل وضحاك ضحوك ومصلح ما عسى أن لا يكونا. علامة قدرة الباري فلاح مقدمنا شفاء المفلحين. ميسر شرعه عمل وفجر ومخبر حكم ما لا يعلمون. حليم عدة ومبيد شر وقد ملأ السهولة والحزون. ورهاب ورجل الشعر زاه سديد زاجر المتهتكين. وأبلج أبيز الأعزاء حسنا أغر الناس أحسنهم جبينا. وحمطايا وحمياتا أحيد وقد مايا إمام المتقين. أخونا أخ وأزكى آخرايا أسد وأمة للمقتدين. هو الحكم الحلاحل ماذا وفي العقبى خطيب الوافدين. وخير فارق فارق ليطا وتلقيت مبشر يائسين. مهاب مرتجانا طاب صفوح صفوة في الطيبين. رزي ذو المكانة مرتزانا سخي ذو أطايا مزدرين. وميزان وبرهان بيان أمان الله عند الخائفين. معزر كل جبار عنيد مصافح كل من أمسى قتينا. وخير الأنبياء المقتفي إذ قفاهم وهو خير المرسلين. مليء دعوة التوحيد بدر وشمس لا كشمس المبصرين. زفور صاحب الميراج ليلا على حتى تخلف طور سينا. رفيع الذكر ذاكرنا وذكر ومذكور مذكر تائبين. صراط مستقيم مستقيم وذكار وخير الذاكرين. مفضلنا وفضل الله طه ومفضل ومولينا سكونا. ومؤتمن مهاجر مولد مع أبي بكر وما أعلى خدينا. وممنوع ومنحمنا وموحى إليه العلم فوق العالمين. زكي عادل تحسين أنقى معلم حاضرين وغائبين. ودار الحكمة العليا ومؤتن جوامع كلمه قدا حسينا. ومطالع ومطلعنا نجي مناد الناس إياكم مزونا. محرم كل ما يأتيه وحي به لم يأل جهدا أن يبينا. محلل ما أحل وما أتانا فآمنا به وبه رضينا. أحاديث النبي محرمات كمثل كتاب رب العالمين. ولم ينطق بهن هوى ووهما فهن الوحي لكن ما تلينا. وقد لعن الذي قد شك فيها غدا يدري الذي ظن الظنون. ورد حديثه فسق وكفر ويكفر من يظن به مجونا.
وصنديد قثوم كان بشرى ليسى وهو أقرب مبشرين معقب أنبياء الله ترا ومعلن حكم رب المعلنين وعبد الخالق اسما في جبال وأولهم وآخر مرسلين نبي الرحمة الكبرى وجيه ومرحوم رحيم الراكين شهيد شاهد ما كان حيا ومشهود الملائك سائحين خطيب الناس مبعوث لبيب خطيب الأنبياء السالفين وكان خطابه نورا فتوبى لمن سمعوا له في الدهر حينا وذو فضل وذو عز هجود وعبد الله رب العابدين مجيد نعمة الله وغيث وأمي غياث الطالبين خليل قاسم والله يؤتي ولم يلفظ بلال السائلين حفي جامع ملك مليك نذير منذر للطائغين نصيح خاضع لثين حبيب محجتنا وأولانا يقينا وأول شافع ومشفع بل هو الفتاح باب الشافعين سبيل الله من سلكوه فازوا بفردوس وعدن خالدين وكيل صالح متوكل في أمور الدين تكلان الرسينا وأكثر أنبياء الله جمعا وأكرم ولد آدم أقطعين رقيب آخذ الحجزات حفظا من النار التي للكافرين وسيلتنا نسيب مستعيذ ونجم ثاقب للمدلجين وثاني اثنين في غار بثور تقي حافظ للمحجرين محيد حائد قثم وفاف وفي واعظ من يجرمون بصير حاتم حاميم راذ بشير للكرام المحسنين مجير فاتح عاف نبيه وكان لآي قرآن مبينا حسيب حاشر قسم طهور مطهرنا مطهر راقبينا تهامي سفي الله جد مقدسه وخير مقدسين وروح ذو الهرامة سرخليطس وظاهرنا وأجمل ظاهرين سنايا زيغم شهيم مشير وفاروق وخير الفارقين وفرد راكب جملا سريع وعازدنا وزخر الراشدين خليفة ربه في نشر دين ونصرته وخير الناشرين وجواد عماد عمدة قد أقام الدين أركان وبنا حبيب الله باه حات حاطا بهي بل بهاء الأجملين سمال للأرامل واليتامى وكان لعصمة الباري مسونا حفيظ واسع خلقا وعلما ومغرم أن نتيه وأن ندينا
شديد خير خلق الله طرا وخير الناس خير العالمين وأطيبهم بغير الطيب طبعا وألينهم يداه القز لينا قريب ظاهر جسما ولكن عظيم باطن عنا شؤونا كثير الصمت وهاب الهدايا ومنتجب ومنتخب يقينا وروح الحق روح القدس مولا وروح القسط عند المقسطين وسعد الله سعد الخلق فخر سعيد الأولين والآخرين محرزنا على تحصيل علم بأقصى الملك بل لو كان صينا عليم عالم بحر ملب زعيم الأنبياء الغابرين صبيح ضابط سند زكي وشكار وزين الكائنين معين مخلص متسرع في عبادة ربه يبكي أنينا مؤيده ومنصور سلام ومنتصر وناصر صالحين مبلغ حكمه مهد عزيز معززنا إمام العالمين ومغن سابق عربا غني بقلب أين منه المكثرون وبحر زاخر عين ونجم وبرقيتس وحامل مرملين وشصن ناجز متربص في أمور نالها المتربصون إمام الخير أعلى مجتبانا نقيب منتقى في المنذرين وعين العز معروف عفو لنا فرة تقدم كي يؤينا ولولا سيدي ما كان كون فكان وجوده ما معينا حوى أسماه العليا نشيدي كمسك في المحافل طاب جونا وزنت بها النشيد فجد سعدي كدر زان أصطافا ملينا شفاعته العريزة عدة لي ومأمولي ومالي مستبينا أتحرمني شفاعته فلا لا فإني مسلم ربي يمينا نعم عاص ولكن ليس جرمي نعم عاص ولكن ليس جرمي بأعظم من خوانك كي تهينا وجل الذنب لي وأجل من ذا جداك وأنت خير المجتدين فلا تفعل بنا ما نحن أهل له إلا نكن من خاسرين بل افعل ربنا ما أنت أهل له وارحم فكنت به قمينا خفي اللطف أدركني بلطف وخذبا يسمعون ويقرؤون وصحبة مصطفانا أرتجيها بفردوس لأخدمه قتينا ورؤيتك التي تنسي نعيما سواها ما تسر الناظرين وهب لي الروح والريحان ربي
بجنات العلا والحور عينا وأنت الرب فارحمني فإني دعوتك مستغيثا مستعينا فيا اللهم ثبتنا ثباتا على الإسلام حتى لا نخونا وحبب كل ما ترضى إلينا ووفقنا لما يجدي أمينا وحبب كل ما ترضى إلينا ووفقنا لما يجدي أمينا.